أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب. أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء. إنه علي حكيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا ما شاء الله ما شاء الله. ولكن جعلناه نورا. أحسنت يا جي. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله
شاء الله. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان. ما شاء الله ما شاء الله. أحسن. ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط इको कम कर दे, वॉल्यूम जरा हाई कर, थोड़ा सा इको थोड़ा सा कम कर. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا ما شاء الله. نشاء
شاء الله أجملت وأحسنت بارك الله ما شاء الله ما شاء الله حياك الله اللهم زد فزد. صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض لا إلى الله تصير الأمور ألا إلى الله تصير الأمور صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ما شاء الله ما شاء الله. ألا إلى الله تصير الأمور صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان ما شاء الله ما شاء الله حياك الله أحسنت أحسنت بارك الله ما شاء الله أجملت وأحسنت بارك الله. إلى الله تصير الأمور صراط الله صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور الرحمن
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان
खिदमत भी करें आप। हम दे कुछ नहीं सकते, खिदमत तो करें। ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت أحسنت، بارك الله بارك الله بارك الله، نور الله قلبك. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله ما شاء الله، أحسنت وأجملت وقرأت جميلة ما شاء الله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها
شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. بارك الله بارك الله. شرح الله صدرك. والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها. والقمر إذا تلاها. والنهار إذا جلاها. والليل إذا يغشاها. والسماء وما بناها. والأرض وما طحاها. ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم اجعل القرآن ربيع قلبك. قد أفلح من زكاها. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह सुभान अल्लाह बारक अल्लाह माशाअल्लाह अहसन صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العظيم माशाअल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह